شوفوا النتيجة. شايفين اللحمة عندي من جوا ما نشفانة على الآخير، من برا نشفانة. شوفوا والله العظيم مو مدح بحالي، مع اني بستاهل المدح، الشهادة لله، يعني بستاهل المدح. اكتبوا لي انتم بالتعليقات، تعرفوا تقرصوا كبة ولا لا؟ هدايا اهلا وسهلا فيكم بطبخ نفخ مع مروان. رح نعمل اليوم اكلة كتير ظريفة، هي صحيح مقبلات بس كتير طيبة يعني، بسطرمة، ورح نعملكم اياها بالطريقة الارمنية المزبوطة 100%. كل الشوام والحلبية بيعرفوا بيروحوا لعند محلات الارمن لحتى ياكلوا عنده بسطرمة وسجق. انا عاملكم سجق بالزمانات، واذا مو شايفينه الفيديو بتشوفوه هلا بالاي. هيك بنكون عملنا بسطرمه وسجق، لانه هدول مع بعضهم يعني هن طقم. بس قبل ما نبلش، اذا لسه ما انكم مشتركين بالقناه او اول مره بتشوفوني، انزلوا لتحت اكبسوا على زر السبسكرايب وفعلوا زر الجرس اللي جنبه، وخلينا نروح على المقادير. هلا شوفوا مكونات البسطرمه، البهارات اللي بنعمل فيها الشمن اخر شيء، يعني الطبقه الخارجيه، هي كذا نوع بهارات مع بعض. بس انا هلا ما راح اورجيكم اياهم لانه لسه عندي، انا بدي احط البسطرمه اول شيء بالملح. فهلا رح نورجيكم بس المكونات الاوليه، وبس يصير وقتهم ورجيكم اياهم. هلا انا عندي هون لحمه. هلا شوفوا، هاي نوعين لحمه، هي من الظهر وهي من الفخذ وهي من الفخذ. انا ليش عامل 3 شقف وكل شقفه بقياس وكل شقفه شكل؟ هي بتصير، وهي من الفخذ صغيره بتصير، وهي شهبايه بنسميها، شايفين؟ هاي الشهبايه كمان بتصير. بس كل وحده لها طريقه مختلفه عن الثانيه، بس بالتمليح الطريقه، مو اكثر من هيك. نحن رح نعمل ال3 قدامكم لتشوفوا. وبدي ملح ما فينا نعير، العين هي اللي بتشوف الملح. ملح صخري انا عم بستعمله هون. رح نبلش دغري بالتمليح. رح اخذ واعه ثانيه، صواني فرن، اي صينيه بدكم اياها. رح نبلش بالشقفه الكبيره، لانه الشقفه الكبيره هي اكثر شغله رح تاكل معنا. هلا رح احطها هون، ورح اخذ سكينه رفيعه هيك او صيخ، الافضل استعمل الصيخ. شوفوا رح اخذ هيك صيخ، انا صيخ اي صيخ تبع شوي يعني بيمشي الحال، حتى لو كان اعرض من هيك بيمشي الحال. انا شو بدي ساوي؟ هاي سميكه اللحمه، شايفين سماكتها؟ بس انا بحبها هيك لانه هي لسه بدها تنكبس وبده يصغر حجمها. رح ناخذ هيك الصيخ ونبخش اللحمه، بس للحمه السميكه. مشان هيك انا عاملكم 3 انواع، 3 شقف مختلفين. بدي بخش هيك كم بخش فيها لحتى الملح يتغلغل معي لجواتها كونها سميكه. بدنا ناخذ فوطه نحطها هيك بالصينيه. اول شيء بدي اعمله، بدي احط مفرش ملح تحتها. شايفين الملح الصخري حبات كبيره؟ نحط هيك مفرش ملح تحتها، وبدنا نحط اللحمه هيك فوقه. يعني بدي اللحمه، انا عندي شوفوا رح اورجيكم، شايفين؟ بدي احط هيك اللحمه، يعني اغمرها كتير منيح بالملح. مشان هيك ما عم قلكن انا قديش الكمية الملح المطلوبة، لانه على هوا اللحمة بنحاول نكبس قدر الامكان، وبتصير بملح ناعم ما في مشكلة يعني. بس انا دائما بفضل الملح الصخري للمونة. هذا ملح صخري خشن، هذا الملح اللي بيستعمله بالعادة ملح خشن بس بحري. هذا ملح الصخري ما فيه يود، هذا غير ميود. وبدنا ناخد الفوطة مثل ما هي ونسكرها على اللحمة. منسكرها هيك ومنسكرها من الجناب، ومنخلي هي التسكيرة لتحت هيك. رح نعمل الرقيقة. الرقيقة مثل ما قلت لكم ما بدها تبخيش ابدا. هلا الهدف من حط الملح هو انه نحن يطلع مية اللحمة اللي جواتها. هاي الشقفة رقيقة، عشان هيك انا ما بخشتها بالصيخ مثل الشقفة السميكة. هلا هاي اللحمة بدها تضل عندي بالملح تقريبا 4 ايام.
كل يوم بدي شق عليها، افتحها، شوف اذا الفوطه تبلبلت عندي ولا ما تبلبلت. اكيد رح تتبلبل الفوطه، واول يومين رح تتبلبل كتير. هاي بدنا نحفظها للحمه بمكان بارد، لو فيها ملح بس بتغير طعمتها اذا حطيناها بمكان دافي. فالافضل تحطوها بالبراد، او اذا عندكم طقس بارد حطوها على البلكون. انا رح احطهم بالبراد، وكل يوم بدي شق عليهم مثل ما قلت لكم. اليوم الثاني على حطة البسطرمه، يعني هلا مرق على تمليح البسطرمه 24 ساعه تمام. شوفوا هون شلون نزلت مية البسطرمة، مية اللحمة نزلت، شايفين؟ هلا هاي المي انا اول شي بدي اعمله انه بدي كبها. هلا اللي بدنا نعمله انه بدنا ناخد اللحمة ونرجع نحط لها ملح ونحطها على الجنب الثاني. بس اول شي خليني قيمة، شايفين؟ شوفوا كيف الملح كله ما خلص عندي. فالقرنه اللي ما يعني القرنه اللي لساتها مملحه بدي اتركها، بس بدي اقلبها بالعكس. انا امبارح حطيتها على هذا الوش، اليوم بدي احطها على هذا الوش، وهذا الوش يكون لفوق. رح ناخذ قطعه قماش نضيفه، شايفين؟ هلا هون الملح لسه في عندي، بس معلش انا رح زيد شوي. بدكم تخافوا، بدكم تقولوا لي بدها تطلع مالحه، لا ما رح تطلع مالحه، لانه لسه هي بدها تنتقع بالمي. هي لسه اول مرحله، لسه عم بالتمليح، نحن باول مرحله. وراح نقلبها هلا على هذا الوش، يصير هذا الوش لتحت. نقلبها هيك، وبدنا نحط ملح على هذا الوش. شايفين كيف لون اللحمه بلش يغير عندي؟ هذا الشيء المطلوب. انا بدي لون اللحمه هيك يصير، بدي لون اللحمه يغمق. اذا ما بدكم لون اللحمه يغمق، فيكم تحطوا نترات الصوديوم مع يعني تنقعوا اللحمه اول شيء بمحلول نترات الصوديوم، ما بتعود اللحمه بتغير لونها، بضل لونها احمر. وهذا الشيء اللي بيعملوه بالمحلات، يعني مثلا بمحل مانو يلي ببيروت هيك بيعملوا، بيحطوا نترات الصوديوم لحتى ما يغير لونها. هلا انا ما بدي استعمل نترات الصوديوم، انا ما بيفرق معي اذا كان لون اللحمه من جوا غامق وبعرف حالي عم باكل شيء طبيعي. اليوم هو اليوم الثاني، خلص اليوم الثاني، يعني هلا مرق عليهم 48 ساعه وهن بالملح. هلا شوفوا انا عندي مثل ما ورجيتكم اول شيء، انا كان عندي 3 شقف، وهلا هن 3 شقف. هي اول شقفه، هي السميكه يلي عملناها. نحاول هيك شوي ننفض الملح الزايد اللي عليها. هلا هي الشقفه سميكه، هي بدنا نحطها نحن على الضغط، بدنا نضغطها. بس في شقف هي مثلا، هي رقيقه الشقفه، شايفين؟ هي الشقفه رقيقه، هي انا ما راح احطها على الضغط هلا، هي بدي خليها بس بدي اغير لها القماشه تبعها. وفي عندي هي الشقفه كمان سميكه، هي بالعرض ضيقه، شايفين؟ بالعرض ضيقه بس هي سميكه فيها سماكه. هدول بدنا نضغطهم، بدنا نحط لهم ضغط. هلا اول شيء بدنا نعمله، بدنا نغير الخروق. بكل الاحوال نحن لازم نغير الخروق. بدنا نحط اللحمه هيك بخرقه جديده. لازم كل يوم تتغير الخروق لمده 4 ايام، لانه اذا ضلت الخرقه رطبه ما بتنشف عندي اللحمه. انا بدي اللحمه تنشف. هي اول وحده. نحن بدنا نضغطهم على شبكه، بدها تكون الشبكه اعلى من ارض الصينيه لحتى تنزل المي عندي هون الزايده. بدي احطهم هيك. هلا هن بالمعامل بيحطوهم تحت مكبس، بس نحن بالبيت ما عندنا مكبس. بنحط هي هيك، وهي الثانيه هيك جنبها. وبناخذ اي شيء دفه او اي شيء تكون كبيره على قدهم، بدنا نحطها هيك تمام. وبدنا نحط وزن عليهم. انا هون عندي طنجره فيها مي وزنها بحدود 6 كيلو. هي هلا الطنجره، هلا انا هي بدي اخليها نهار كامل هيك على وضعها. هاد بدي اخليها 24 ساعه. هي ما بدها ضغط لانه رقيقه، ما بدي اياها انا ترق اكثر من هيك. هلا هي هيك بدي اتركها، وهدول بدي اتركهم يعني تحت الضغط. هدول بدهم كمان 24 ساعة كلهم سوا، أنا رح أشتغل فيهم آخر شيء. بس هدول ضغطتهم، هي ما ضغطتها. وأنا مشان هيك ساويت 3 شقف مختلفة.
مختلفين من ناحية القرن اللي متاخد منها من بدن العجل، ومختلفين من حيث السماكة، ومختلفين من حيث العرض تبع اللحمة. مشان هيك أنا عملت 3 قطع لورجيكم كل الإمكانيات المطروحة قدامكم. يعني أنتم فيكم تعملوا بأي قطعة لحمة بتريدوها، بس بشرط تلتزموا. إذا قطعة اللحمة رقيقة ما بدها ضغط، إذا قطعة اللحمة سميكة بدها ضغط. وفينا ناخذ اللحمة من الفخذ، وفينا ناخذ اللحمة من الظهر، فما عنا أي مشكلة. أي قطعة لحمة نظيفة بتشتغل معنا للبسطرمة. اليوم هو اليوم التالي، يعني صار مارق على اللحمة 72 ساعة. أنا قمت الطنجرة اللي فيها المي. بالمناسبة أنا هدول قلبتهم، يعني بالنهار كانوا هيك، قلبتهم هيك سويتهم. وهلأ بدنا نجيبهم على المي، بدنا نغسلهم. هدول اللي كنت كابسهم. في لسه اللي ما كنت كابسها. شايفين كيف؟ شوفوا كيف اللحمة جمدت. شايفين معي كيف اللحمة قاسية صارت. أول شي بدنا نعمله بدنا نغسلهم. وبدنا ناخد لقن، بدنا نعبيه مي للقن ونحطهم بقلبه لمدة ساعتين. أول شي بدنا نغسلهم كتير منيح من الملح الزايد يلي عليهم هيك مع فرك. شايفين هيك؟ لنطلع كل شي ملح زايد عليهم. نعبي اللقن وبدنا نحطهم بالمي. هدول بدهم ساعتين يضلوا بالمي، بس بشرط اني كل نص ساعة غير عليهم المي. شوفوا هلا لهم ساعتين بالمي. اللحمة عندي ما بيصير تطرى معي كتير، يعني بتضل اللحمة جامدة معي. بس شو اللي بيطرى معي؟ اللي بيطرى معي هو القشور اللي على اللحمة. مشان هيك انا ما قشرتها اول شي للحمة كتير. هلا هدول القشور كتير سهل اني اقيمهم. شوفوا كيف طريقتهم كتير سهلة. شوفوا براس السكين هيك بنقشرهم. شوفوا هلا انا نظفت قدر الامكان، نظفت السميك. هدول الرقاق معلش ما بيأثر. شوفوا هلا بدي لكم على شغله كتير مهمه. هي يعني السماكه مختلفه. هون عندي رقيق شايفين، وهون عندي سميك. هلا نحن بدنا نبخشها ونعلقها، بس اذا علقتها من هون المي اللي هون اقل من المي اللي هون، فشو راح يصير؟ راح تنزل المي لهون كلها، وهون ما راح ينشف عندي. دائما بنعلق البسطرمه من المحل السميك لحتى تنزل المي بفعل الجاذبيه لتحت، وينشفوا الجنبين مع بعض. شوفوا انا رح اخذ شغله، انتم شو بدكم فيكم تبخشوا. انا عم بستعمل الستيكس الصيني هدول. بدي اعمل بخش. شوفوا وين ما عم ببخش هون من على الطرف، شان الوزن ما يشرطها للحمه وتوع. من هون بدي ابخش. شايفين؟ ها بخشناها هيك، طلعناها من هون. هلا بناخذ الخيط، ناخذ اي خيط يكون سميك معك. وانا ما لقيت عندي اسمك من هاد الحقيقه، راح اعمله طائن. شوفوا هلا هدول الطائن. بدي اخذ الستيكايه نفسها اللي استخدمتها لابخش فيها اللحمه، بحطها هيك. شايفين؟ وبدي احاول من الجنب الثاني. شوفوا طلعت معي من الجنب الثاني. هلا هي نعمل لها هيك. اول شيء بدنا نعمله بدنا نعمل لها عقده من هون. نعقدها هيك. شايفين؟ نعقدها هيك للحمه، وعقده ثانيه فوقها لحتى تكون ما عم تلعب معنا. هي ما بصير تلعب، غير هيك بتنشرط. شوفوا رح نشف اللحمه انا هلا. اول شيء رح نشف اللحمه هيك بخرقه نظيفه. طبعا هي خرقه خصوصيه انا بستخدمها للحمه، مو اي خرقه. يعني بدكم تكونوا مهتمين فيها للخرقه، مشان لانه هاي اللحمه هلا بتاخذ اي طعمات من برا. عرفتوا كيف؟ هلا نقلبها هيك كمان على الوش الثاني، ونحاول ننشفها قدر الامكان. ناخذ هذا هلا الطرفين هدول اللي صاروا عندي هون، نعمل لهم هيك عقده، وبدنا نعلقها. هلا هاي بدها تتعلق هيك. هاي بدنا نعلقها هيك، وبدنا نخليها تقريبا بين اليومين والاربع ايام. ليش عم قلكم بين اليومين والاربع ايام؟ على حسب رطوبة القرنة اللي معلقينها فيها. درجة الحرارة بين الخمسة ل 12 درجة مئوية، ورطوبة ما لازم يكون فيه. كل ما كان القرنة اللي معلقين فيها نحن اللحمة انشف ومهواية، كثير ضروري تكون مهواية. فيكم تحطوا مروحة مقابلها
المروحة تحرك الهواء على طول بتنشف معكم اسرع. بدها بين اليومين والاربع ايام، بس مو اكثر من 4 ايام لتنشف معي اللحمة، وساعتها بدي لبسها. بس قبل التلبيس كمان في مرحلة كتير مهمة رح نشوفها سوا، خليكم متابعين معي بالفيديو ورح نشوف المرحلة تبع قبل التلبيس. شوفوا اليوم صرنا باليوم الثاني لتنشيف اللحمة، يعني صار لي معلق اللحمة أنا بعد ما غسلتها، صار لي 48 ساعة تمام معلقة. أنا بكرة بدي أدهنها بالشمن اللي عليها، بس لازم ساويه من قبل بنهار. هاي المكونات اللي بدي إياها. شوفوا أنا هون عندي 3 عيارات لأنه اللحمة عندي كتيرة. هون عندي 3 كاسات، عم بستعمل أنا كاسة، أي كاسة أنتم فيكم تستعملوها، بس أنا عم بستعمل هاي الكاسة. أنا عندي هون 3 كاسات حلبة، أو الاسم الإنجليزي فينوغريك تبعها، حلبة الحصى، هي ناعمة أنا منعمها. فيكم هيك تشتروها من عند العطارين، وفيكم تجيبوها حصى وتنعموها. ونفس العيار هون، يعني كاسة بكاسة. هون عندي 3 كاسات ب3 كاسات. عندي فليفلة حمراء ناعمة، كل كاسة بدها 100 جرام توم مقشر. وكل كاسة، أنا هذا العيار تبعي، كل كاسة بدها نص فليفلة حمراء. أنا عندي هون راس ونص فليفلة لأنه عندي 3 عيارات. كل كاسة بدها معلقتين طحين، أي طحين بيمشي الحال. وكل كاسة بدها نص كاسة كزبرة يابسة، هون عندي كاسة ونص كزبرة يابسة. ونفس الشيء بالنسبة للكمون، كاسة ونص، بس هي الكاسة بتاكل نص كاسة. ومعلقة دبس فليفلة كمان هذا اختياري. شوية حد، هذا كثير حد، شوفوا قديش انا حطيت كمية قليلة. في عندي هون صبغة حمراء بيجو، يعني انتم فيكم تستخدموها وفيكم ما تستخدموها، بس هي ما أنا اساسية، بس بتعطي لون حلو بس للشمال. وعندي ملح بحدود المعلقة ونص كبار. فلفل اسود ناعم معلقة ونص كبار، هذا المعلقة ونص لل3 كاسات، يعني نص معلقة بنص معلقة، وهون شوي قد ما بدكم. ومثل ما قلت لكم معلقتين طحين لكل كاسة. وعندي مي، وبدي احط شوية زيت نباتي لنعم العجينة وتطلع معي لميعة. اول شي رح نعمله انه بدنا نحمص الطحين. لتحميص الطحين بدي شغل الغاز بدون شي، اي على المقلاية بس، يعني ما بده شي. بشغل الغاز على الوسط وبحط الطحينات مثل ما هن. اذا خلينا الطحين بدون تحميص بتدود معنا على المدة الطويلة، بتدود البسطرمة. وبرجع بقلكن الشغلات الأساسية للشمن البسطرمة هو الحلبة والفليفلة الحمراء والكزبرة والثوم. الباقي انتو اختياري، شو بدكن طعمات فيكن تحطوا. انا هاي التتبيلة تبعي، انتو شو بدكن حطوا بهارات، بس هاي التتبيلة كتير شغلة طيبة. انا صار لي كذا سنة معتمدة نفس التتبيلة انا. والعالم بعد ما اكلت من البسطرمه تبعي اول سنه صاروا كل سنه يدقوا لي، ما بدك تساوي بسطرمه السنه؟ لانه هلا بيعملوا العالم بالعاده البسطرمه بس يصير الطاس شوي بارد لحتى يكون عندهم محل ينشروا فيه البسطرمه لتنشف. خلينا نحمصهم، هدول بدهم تحميص ليغمقوا شوي بس. شايفين بلش عنا يتغير لون الطحين، كمان شوي وبدنا نطفي الغاز. هيك بكفي. بدي خليهم على جنب هلا هدول، بس بدنا نحرك كمان شوي بعد ما نطفي الغاز لانه المقلاية لسه عندي حامية مشان ما يحترقوا معي. هيك التحميص صار عندي تمام. اول شغلة بدي اعملها، بدي اخذ الثوم، حط الثوم كله هون بمحضرة الطعام، وبدي احط الفليفلة كلها، ملح، دبس الفليفلة. هلا هدول بدي نعمهم ومنكمل. وهون رح حط شوية صبغة كمان، انا بدي اياهم يطلعوا حمر، يعني بدي اياهم حمر حمر. انتو فيكم تستغنوا عن هاي المرحلة، ما أنا الزامية، بس لحتى تعطيني اللون احلى، مو اكتر من هيك. حط شوية صبغة، ورح زيد كمان شوية مي. بس هاي الصبغة غذائية يا جماعة. هيك حطينا الميات، انا شايفهم بيحملوا لانه مي. ومنشغل هيك خلصنا، ما عاد بدي رح قيمة هي كلها هيك مثل ما هي. بدي احط كل المواد مع بعضها كلها.
خليني كمان حط شوية صبغة بالمي وحطها. وهلا بدي غير راس العجانة لأنه سمك معي القوام تمام، بس لسه بدي ضيف أنا شوية مي لأنه مشان أقدر حط الطحين. هاي المي نفسها يعني ما زدت، أنا رجعت صبغة بس هي ضل فيها بالواعة. ومنحط هاي الإيد تبع العجن ومنشغل. وهلا بهالمرحلة بدي اضيف بقى الطحين. بنحط الطحين اول باول هيك، هلا مبدئيا بكفي. طبعا هلا بدنا نزيد كمان شوية مي على هوا الطحينات اللي حطيناهم ونرجع نشغل. وراح حط كمالة الطحين كمان. هدول بدهم عجن شي 5 دقايق على المكنة. إذا عم تعملوهم بإيدكم بدهم عجن 10 دقايق لحتى يصيروا عجينة متماسكة. شايفين هلا كيف صار عندي القوام؟ شوفوا، شايفين هذا القوام ممتاز بالنسبة لي. بس بدي احط شوية زيت نباتي مشان اللمعة. فيكم تحطوا زيت زيتون بس بخاف تغير الطعمة على المدة. البسطرمة بتقعد فترة طويلة وإذا تغيرت طعمتها ما بتعود طيبة. وهلا هيك طلع معنا القوام. تعالوا شوفوا القوام كيف. شايفين هيك بده يلزق معي. انا بدي اياه يكون دبق. شايفين كيف عم يدبق؟ شايفين؟ شوفوا هيك بده يكون القوام معي بيدبق. هيك معناتها الشغل تبعنا كله تمام. قوام ممتاز يا جماعة. شوفوا وشوفوا لمعة شوفوا اللمعة. شايفين هاي اللمعة الخفيفة؟ هاي تطلع كثير حلوة بكرة بس تنشف البسطرمة. وبدنا نحط لهم نايلون هدول على وشهم ونحطهم بالبراد. هدول بدهم يعدوا معي لبكرة. بكرة أنا بدي لبس البسطرمة بقى فيهم. لازم يرتاحوا، إذا ما ارتاحوا بيشققوا. لازم تعملوهم قبل بيوم وتحطوهم بالبراد. تعالوا هدول ساويتهم، بس هي تركتها قدامكم لنساويها سوا. شوفوا كيف بنعرف أول شيء إنه اللحمة عنا صارت جاهزة نلبسها بالشمن. شايفين هذا مو عفن، هذا الملح يلي صبرنا فيه قطعة اللحمة. هذا الملح طلع لبرا وانا هيك بدي اياها تكون. هلا رح لكم على شغله كمان. هلا كل شيء عندي هيك مبوز، شايفين نشفان على الاخير. هذا بدي قصه وما بدي استخدمه. رح ناخذ سكين هيك. شوفوا هيك بدنا نقصها، ما نخلي شيء مبوز ولا نخلي شيء كتير نشفان، ومنحاول نعملها دائرية قدر الامكان. شايفين هيك تدويرة. هون نفس الشيء. شايفين هاي البوزة ما بدي اياها، انا بدي اكسرها. بعمل لها هيك خلص جاهزة. هدول ما تكبوهم، هدول فيكم تخلطوهم مع الشمن وتاكلوهم دغري، يعني ما في داعي. شوفوا مثلا هون شايفين هي بوزة. هي ما بتلبكني بعدين بالتلبيس. وقت بدي لبس مثل ما سويت بهي بتلبكني. فشو رح ساوي؟ رح اخذ هيك السكين واكسرها هيك. شايفين هيك شغلتها كتير سهلة، يعني ما فيها شيء صعب. شايفين هون مثلا هذا الناشف كله هيك بدي قصقصه. شلون بيقصقصوا الشاورما بعد ما يعلقوها على السيخ قبل الشوي؟ كل شيء يعني لبرا نافر لبرا. بدي روحه هنا لحتى يكون تلبيس معي بطريقة سهلة. وهلا بدي اخذ اي قماشة نظيفة، قماشة مطبخ خصوصية، ببلها هيك بالمي شوي وبدي مسح هذا الملح كله يلي طلع عندي لبرا. ولو خليته ما بيأثر. شايفين هيك بنمسحهم بننظفهم. ناخذ كمان وبنمسح. بس بدنا ننشف بعدين قطعة اللحمة نرجع بالخرقة نفسها. هلا بدنا نجي لمرحلة التلبيس. انا ليش قلت لكم ما بيأثر؟ لانه هاي العجينة. تعالوا شوفوا العجينة كيف عندي بتلزق وبتدبق، وهي العجينة لسه فيها مي. فهلا شو اللي رح يصير؟ هذا النشفان كله اللي صار عندي هون انا رح لما نلبس عليه العجينة اللحمة رح تاخذ مية العجينة ترجع تفوتها لقلبها. فهذا النشفان انا عندي ممتاز. اذا لاحظتوا على شغلة، شوفوا اللحمة من جوا طرية. شايفين
شايفين اللحمه كيف طريه من جوا؟ الطبقه الخارجيه اللي عندي اللي نشفت، وهذا المطلوب. هلا الطبقه الخارجيه بس نلبسها بالشمن، ميه الشمن رح ترجع ترطب الطبقه الخارجيه تبع اللحمه. قبل ما نعلقها بس بننشف كل الاراني اللي بليناها، ما بدي يكون عليها مي، لانه اذا كان عليها المي بتعذبني العجينه بعدين بالتلبيس. وبدي اعلقها، بدي اعلقها هيك. طريقه التلبيس كتير سهله. اول شي بعمل هيك، ببل ايدي بشويه مي بالكفوف اللي لابسهم، وانا بنصحكم تشتغلوا بكفوف لانه ما بتعود بتروح الريحه من على ايديكم بعدين. وباخذ هيك كبتوله. طبعا كل لحمه على هواء قياسها، على هواء قياس اللحمه. هلا هاي كبيره على هي الشقفه لانه الشقفه ضيقه ما أنا عريضه، بنصغرها شوي وبناخذ هيك ندعكها شوي بايدنا، بعدين بنبل ايدنا هيك بشويه مي ومنكبرها للحمه، منرق للعجينه، منرقها هيك. شايفين هيك رقيناها. منين بنبلش من هون، من النص التحتاني تبع اللحمه. بنمسك هيك اللحمه بايدنا وبنحط عليه العجينه وبنتفشها هيك لفوق. شايفين؟ بنرجع بناخذ وحده تانية بنفس الطريقه. لسه ما عم نليسهم نحن، لسه بس عم نركبهم تركيب. بنرقها شوي هيك، مشان هيك العجينه كتير ضروري نسبه الرطوبه تكون فيها معتدله لحتى نقدر بعدين ونحن عم نشتغل فيها نبل ايدنا بالمي. ناخذ شقفه تانية وبنحطها هيك فوقها وبنكبسها. بدنا نكبسها لتلزق معي باللحمه. شايفين؟ هلا اخر شي بعد ما لبسها كلها انا بدي بلش بالتنعيم. هي هيك بنلبسها قدر الامكان وبنرجع. شوفوا هلا هون عندي، شايفين هون عندي هيك دعبوله. شو بعمل لها؟ بعمل لها هيك من تحت لفوق، مو من فوق لتحت، من تحت لفوق هيك. شايفين كيف؟ هلا هون عندي مثلا اخرها على الكبس والسحب شققت معي، برجع بليسها هيك على السريع. شايفين؟ لساتها سميكه، لسه برجع بعمل لها رقه تانية هيك. شايفين؟ كل ما عم رقه اكثر كل ما عم تغطي معي مساحه اكثر. شوفوا وين عم كبس انا؟ بكف ايدي، مو بالاصابع، بالكف هيك، والتلييس كمان بالكف. شوفوا هون كنت قالبها هيك فاصابيعي شدوا عليها، طلع علام الاصابع كمان ما بيأثر لانه لسه بس عم نركبهم نحن لشقف العجينه، لسه ما عم نليس. مانا صعبة ابدا يا جماعة، بس بدها شوي يعني بجوز اول مرة تتلبكوا فيها. يعني مثل عملت تقريص الكبة، لسه تقريص الكبة اصعب منها. انا ما مو دائما بيزبط معي التقريص بالمناسبة. اكتبوا لي انتم بالتعليقات بتعرفوا تقرصوا كبة ولا لا. نرجع بناخذ هيك وبنكمل. وفي طريقة تانية كمان بالمناسبة، فيكم تاخذوا هي بس صعبة شوي عليكم هي الطريقة. حطيناها هيك وهي سميكة، نمسك هيك ونحن عم نحطها بندفشها هيك. شايفين؟ بدل ما نرقها اول شيء. بس هذيك الطريقه اسهل اللي قلت لكم عليها اول شيء. شايفين؟ انا لو ماني قاصص من هدول الجناب اللي قصيتهم، هذا المبوز لو ماني قاصه بدها تعذبني بالحط. مشان هيك انا قصيتهم اول شيء لحتى ما تعذبني ولحتى ما نضطر نسمك قرنه اكثر من قرنه. شايفين؟ هلا هون شوفوا هي انا ماني قاصصها. شوفوا رح قصها قدامكم. ها لو كنتم مبلشين ولقيتوا شيء بارز بعدين فيكم تقصوه بهالاثناء. قصيناها قمناها دغري بنسكر محلها. بدنا نبل شوي ايدينا بقى شوي، مو كتير، ما بدنا نسقسقهم سقسقه. ومنبلش هيك بقى. شايفين الشيء؟ يعني مدى ما سكرناها كلها ضل عنا اخرها بس بقى بنشتغل بالموجود، ما بقى نحط شمن جديد. منليس الفواقنة لحتى نخليهم على سوية واحدة. هلا بهالمرحلة بدنا نشتغل بقى من فوق لتحت. اذا لاحظتوا انا عم بكبس من فوق وانا عم بسحب. شايفين هيك؟ عم بكبس بهالقرنة، ما عم بكبس باصابيعي. هون عم بكبس، هون وهون. شوفوا اصابيع بس لحتى ليس، بس الكبس شوفوا قصدا كبست باصبعتي لحتى تشوفوا شو بيصير اذا كبسنا بالاصبع. بدنا نليس هيك.
بنليس اول شي بالعرض هيك، بعدين على الجناب هيك. على الجناب ما بدنا كتير نكبس، التكبيس الاكتر بيكون بالعرض هيك. هون سحب بس هيك شي خفيف، شايفين ما احلاها؟ شوفوا هدول اولها واخرها شو ما عملتوا بده يطلع معكم سميك ورقيق، ما رح يطلع معكم بنفس السماكة. بس الباقي ما بقى لازم تحاولوا تطلعوه كله بنفس السماكة. يعني انا عم بضغط هيك، عم بضغط هيك بايدي واسحب، مشان هيك بدي احط مي لحتى تزحط معي ايدي، لحتى تزحط ايدي من على العجينة. شوفوا شوفوا هعملكم اياها هيك ما ابيكم، شوفوا هيك وبنزل، شايفين هيك وبنزل. وما كل مرة بشتغل على نفس القرنة، بضل عم ببرمها للشقفة. شوفوا قديش طولت معي العجينة لتحت، نحن كنا لهون واصلين، شوفوا لوين وصلنا هلا. هذا كله بس من السحب والكبس، شايفين؟ شايفين هيك. هلا بنجي لاخرها بقى، اخرها بدنا نسكره. شوفوا هلا انا لازمني بقى احط، لانه من تحت لسه ما سكرت معي على الاخير، فبدي اخذ شقفة صغيرة ما بكبرها، بدي بل طبعا، واخذ شقفة بنحطها من تحت، بنحطها هيك من على الجنب وبنكبسها مع البرم، شايفين هيك. نعمل لها اخر شي وش تليس لحتى تطلع معنا ناعمة. هون بنبل ايدينا منيح بقى ومنروح فيها تليس هيك، شايفين؟ مبلولين ايدي. برجع باخد كمان مي مرة تانية وبليس. المي اخر شي وظيفتها تسكر كل شي عندي مسامات مفتوحة لسه. هي وظيفة المي، لانه هي طبقة الشمن هي بالاساس لحتى تحفظ عندي اللحمة. البسطرمة اذا ما كانت بسوية وحدة الشمن تبعها ما بتطلع حلوة على التقطيع بعدين ابدا ابدا. هيك شايفين شغلتها هي ما صعبة، كتير سهلة، ها كتير كتير سهلة، بس بدها تاخد ايدكم عليها شوي. نعمل لها هيك بندلعها، نعمل لها شوية مساج هيك. شايفين هلا هون عندي عم تشقق، شو بعمل؟ باخد شوية مي بعمل لها هيك بلحمس لها، بس لحمسنا لها ما بتقعد بتشقق. تعالوا شوفوا هون كثير رقيقة طبقة الشمن هون، شايفين الخط؟ هذا خط اللحمة. نجي بناخد هيك وبنصلح، ناخد هيك شقفة صغيرة بنحطها هون هيك وهون كمان، شايفين؟ وبنصلحها. ها خلص صلحناها، ما أنا صعبة أبدا. أهم شي بس تخلصوا من التلبيس، تتأكدوا من اللحمة إنه ما أنا مبينة عندي اللحمة أبدا، مثل ما أنا هلا عم ساوي. هي الكمية امبارح اللي قلت لكم عليها اللي ساوينا 3 عيارات، هي أنا استخدمت تقريبا تلتينا لكل قطع اللحمة اللي عندي، هدول اللي بقيوا عندي. شايفين؟ أنا لسه بدي ساوي كمان شقفتين لحمة بس ماني مصورهم طبعا، بدي ساويهم هدايا هدايا. ايه فهلا هي خالصة عمليا. نعمل لها هيك نتأكد منها من كل الجناب، وبإيدنا كمان بنحس إذا في عنا شيء طالع نازل، يعني لحمة إلى بوزة طالعة لبرا أو كذا، كله هذا وقت بنمسجها هيك نحن كله هذا الشيء بنحس فيه. عارفين هيك؟ هيك خالصين. بدها تعليق هاي لسه كمان بين 3 و4 أيام لحتى ينشف عندي الشمن من برا. مية الشمن رح تشربها اللحمة، رح ينشف عندي الشمن. كل ما كانت اللحمة عندكم ناشفة أكتر كل ما بينشف معكم الشمن أسرع. وهلا مضى على البسطرمة 4 أيام بعد ما حطينا الشمن. تعالوا شوفوا شوفوا. وهلا رح ناخد خير الأمور أوسطها، هي كتير نحيفة وهي كتير سمينة، رح نقص الوسط، رح نقصها قدامكم وتشوفوا النتيجة النهائية. نقصها من النص ومنبلش فيها كل شقفة لحال. أنا رح قص كم شقفة لورجيكم النتيجة النهائية. شوفوا شوفوا النتيجة. شايفين اللحمة عندي من جوا ما نشفانة على الأخير، من برا نشفانة. شوفوا طبقة الشمن قديش رقيقة وقديش ظريفة. هيك بدها تكون البسطرمة المزبوطة. وهلأ رح ناخدها ونقص منها شرايح. شوفوا شوفوا لي
شوفوا لي هالمنظر، شوفوا لي هالمنظر، شوفوا اللحمة، شايفين اللحمة وطراوتها؟ شوفوا. يا جماعة والله العظيم شي كتير ظريف وكتير ناهي، كتير ما بتتخيلوا قديش طيبة. هاي البسطرمة في إلها قواعد بالأكل. ناخد هيك شقفة خبز مشروح هيك، شايفين؟ نحط هيك لحسة زبدة على الخبزة، يا سلام. وبنحط البسطرمة بقلبها، طلنا هيك شقفتين، وهدول لا تنسوهم، هدول كتير مهمين. نحط هيك، وبناخد شقفة مخلل، هي شقفة وهي شقفة أخرى، لفها هيك ومنرحلها. شوفوا والله العظيم مو مدح بحالي، مع اني بستاهل المدح، الشهاده لله يعني بستاهل المدح، بس مو مدح بحالي. هي اطيب بسطرمه انا باكلها. مو اول مره بعمل بسطرمه انا، ومو اول مره يعني بكون مبسوط من النتيجه. اعملوها بنفس الطريقه والتزموا بالتوقيت اللي قلت لكم عليه، بتطلع معكم بسطرمه شي ناهي جد كتير طيبه. واللي بيخاف من ريحه البسطرمه، في شغله كتير ظريفه فيكم تعملوها، اللي هي انه تنقعوا الحلبه بالمي قبل بنهار وتكبوا عنا المي قبل ما تعجنوها للعجينه. مو كل الاشخاص بتطلع لهم ريحه بسطرمه، بتطلع ريحتهم بسطرمه اذا اكلوا بسطرمه. هذا الشيء متعلق بطبيعه الجسم نفسه. انا من الاشخاص اللي ما بتطلع ريحتي بسطرمه وقت باكل بسطرمه، مشان هيك باكلها وانا مطمن. هي كل الاسرار اعطيتكم اياها، ما خبيت عنكم شيء، وشغله كتير ظريفه وكتير طيبه. جربوها ورح تدعوا لي. وهي رح نقرب لكم اياهم كمان مره ثانيه على الكاميرا لتشوفوا النتيجه. شوفوا الطراوه، شوفوا طراوه اللحمه. وهي اللحمه ما تخافوا منها، هي اللحمه ضلت بالملح 4 ايام، يعني الملح فات لقلبها، يعني قتل كل شيء ميكروبات عندي اياها ممكن تكون قتلت جوات اللحمه، فما تخافوا من الموضوع هذا نهائيا. روحوا سووا وادعوا لي. وهذا الفيديو بالذات لازم تورجوني تقديركم عليه، لانه والله العظيم اكل معي شغل 10 ايام لحتى اقدم لكم الطريقه المضبوطه 100%. يعني 10 ايام انا كل يوم عم صور شقفه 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 هيك لمده 10 ايام. هذا الفيديو كثير عذبني، وانا ناطر شوف انه انتم كيف رح يعجبكم هذا الفيديو من خلال التعليقات ومن خلال اللايكات ونشر الفيديو. بشوفكم بالمره الجايه، باي.